صحيتوا l'équipe، واش حوالكم جماعة الخير؟ اليوم لاول مرة ان شاء الله راح نديكم معايا ونشرو شوية العاب كيف كيف، يعني حب يقول باللي مشتريات live. مش على بالكم باللي راح الحال يبدا الظلام وزعما على باليش كاع est-ce que عندي البنزين. انا ما كاش l'essence خاوتي، هي راه ناقص شوية. اسطوالي على العام حيه خاوتي، على العام وعلى العام تانيك فيها سركاله صباح وعشية، وكي نكمل واقع راح نضرب فيها شاورما. الشبيبة كاع مبرونشيه مع الماتش خاوتي، شاشة بلاصة تاع اسطوالي. Bon، فيفا 23 عندنا في ال PS 5، بوبجي، وولفنشتاين هذا ما باش est-ce que عندي Old Blood، انا غلط ما عنديش. ترى côté PUBG، Vampire، Titanfall، الفول هذا عندي، Deus Ex، هادو كاع عندي جماعة. فيفا 22، Modern Warfare عندي، Call of Duty Battlefield. كاين حبيبات هنا PS 3، Sleeping Dogs، Top Spin، Sleeping Dogs ماشي حاجة. هادي لازم نجيب حبة ديزور بلاير، قوة بزاف هادي يا خاوتي، édition limitée. Bon les jeux Switch، Mario Party، Mario Odyssey، Luigi's Mansion، هادو كاع les Mario اللي من الفوق à part Donkey Kong او Kirby. سوني ايام مكتوب بالعربية في les jeux Switch، نداءات مدينة المغامرة، New Mario Bros U، Zelda هذا قوة بزاف، meilleur jeu، Rayman، Sonic، والفيفا 23. ال Medium هذا شباب بزاف، شنو وقيلا كاين في ال PS Plus. Mais بانو هكذا سفيان bien. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. هو سعر flexi في حالة تاع les jeux. هذا ما كاع sous blister جدد. كاينة هذا خصني version PS 5. Bon هنا واش كاين؟ Black Ops Cold War، Vanguard، هذا عندي في ال Xbox 1. DayZ، Far Cry New Dawn، ولا هذا كاين Nioh هذاك deux راني تيليشارجيته كاين PS Plus. GT 7 version PS 4. عندي واحد هنا خاوتي تاع PS 3 sous blister، هذا Gran Turismo 5 sous blister. Pour le moment ريكيبيريت هادوما Wolfenstein، Star Wars Battlefront، هذا عندي واحد مش مريي. Wolfenstein هذايا The New Order. Bon PS 4 واش عندنا؟ Devil May Cry 5 كملنا في ال PS 5. Final Fantasy هذايا دابا نديه. شفتو واش عندنا؟ انا قلت لك شو تاني ميسي ودي تقدر اذا نقدر. هذا هو المشكل، انا ما نعرفش. ال sachet الكبير هذا خاوتي فيه console، شنو من console ومن نقول لكم عليها، غنتلاقاو في الدار. شبيبة déjà رحت وليت تعرفوا خاوتي، طلبت واحد الشاورما تماك يا خاوتي، واش نحكي لكم. Bon جماعة الخير، Final Fantasy هذاك ما ديتوش عليه، ديت عليه هاد Star Wars Battlefront، ودوك نقول لكم علاش ديتو خاوتي، malgré عندي déjà. دقيقة برك راني وجدته لكم هنايا à l'avance، باش تقولوش راه يخرط، انا كلش بالدليل خاوتي. هاوليك اللي كان عندي وهاوليك اللي شريتو، mais شنو هذايا اللي كان عندي مريح عجب خاوتي وزد ما يمشيش، c'est pour ça عاود شريتو. تسمى هذا antique، toujours انا نفيريفي عنده ال boîte كدا، on sait jamais تكون كاش بواطه مكسرة ولا هو يبدل لي، يعني شغل انا نبدل وحدي تسماك normal، يقول لي كلش قدامك وريقل. زديت عليه ايضا هذا Wolfenstein The Old Blood، هدايا ثاني شباب خاوتي. Wolfenstein كنت خايف finalement كان عندي deux، هذاك هو هنايا من الفوق، هذا ما فيهش notice parce que هاي لك ال notice تاعو داخل جماعة الخير ومو يتبان لكم. ديت عليه ايضا Wolfenstein هذا The New Order، هذا كاين PS 3 Xbox 360 وكذا. وهذا يا خوتي كيف فتحتو شو واش لقيت فيه؟ ها لقيت فيه هنايا واحد السيدي خوتي، DVD هاوليك يجي وحدو تاع مش عارف تاع موسيقى بالك ولا making of ولا، هاوليك مصور هنا جماعة شغل بونيس. جماعة الخير هاوليك، ها تقلقوش، ها هاوليك بلا ما نجبدوه كامل، هاو يبان لكم هكذا. Voilà bon سيديات، هذا واش ديت عنده خاوتي، parce que هذا واش لقيت حاجة اللي تهمني تسمى question سيديات و beaucoup plus. قلت لكم راني شريت تاع ال Xbox 1، تسمى jeu les Wolfenstein و Star Wars. هذايا ديت عليه تانيك جماعة الخير علبة تاع Xbox 1 S. هاي ليك خاوتي، complet ب les fascicules تاعها لداخل، ب les cales، فيها كاع دوزان، tout ce qu'il faut. Bon علبة فارغة خاوتي، ماشي console. Donc نقول لكم علاش ديتها عليه، parce que انا يا جماعة الخير ال Xbox 1 اللي عندي، ال Xbox 1 S عندي، mais شنو العلبة تاعها جاي شغل pack هذيك تاع الفناك تاع فرنسا وكذا. ما كانتش عندي علبة كيما هذه، كانت عندي وحده من قبل هكذايا، mais شنو كي بعت ال console بعتها بها بالعلبه تاعها. Bon جماعه، تسماك الحانوت هذا تاع سطاوالي هذا واش ديت عليه. Mais شنو بالعقل بالعقل بالعقل، ما تقلقوش ما تقلقوش خاوتي، ماشي هذا واش شريت bien sûr، ها مازالت الزينة منا، مازالت الزينة من هيك. Mais شنو هادو جماعة شريتهم من جهة اخرى، يعني ماشي live، وكاين اللي حكيت لكم عليهم déjà surtout في الانستغرام. جميع واحد يتابعني في الانستغرام على بالو كاع واش شريت، على بالو كاع واش عندي خاوتي. Mais هنا في اليوتيوب مازال كاع ما حكيت لكمش عليها. Bon كل حاجة من ريكوبيريتها نقول لكم عليها باش ما تلفش هكذا. كاين هاد الربع سيديات خاوتي، منهم Devil May Cry، هذا special edition، definitive edition هذا يا خاوتي. Bon هذا Devil May Cry وال Watch Dogs Legion، هذا version Series X و Xbox 1، تسمى compatible في زوج. على بالكم بلي سيدي تاع Xbox 1 تاع Series X يمشوا كيف كيف في زوج. ثانيك بال notice تاعهم، قلت لهم بال notice تاعهم، قلت لكم بلي كاين اللي فيهم notice، كاين اللي ما فيهمش. وهذا Call of Duty Modern Warfare، هذا ما على باليش كيف ما فيهش، يجي هكذا الداخل. وزيد هذا ال Call of Duty Black Ops Cold War. هادو ما في ربعه خاوتي، هذا فيه ال Warzone الداخل. هادو ما في ربعه جماعه، كل ال Black Ops Cold War، Modern Warfare، Watch Dogs Legion وال DMC، بعثهم لي واحد الحانوت يسموه Space Game، ويعطيه الصحه، اللي جاي في دلس خاوتي. Voilà تسماك هاد الربعه تاع Space Game. وكاينين هاد الستة خاوتي، هادوما شريتهم البارح، enfin ماشي البارح، استغفر الله يا ربي، عندها واحد 3 jours ولا، شريتهم على Game Shop خاوتي، Game Shop اللي حكيت لكم عليه في الانستغرام. عندنا Ghost Recon Wildlands، هذا هو disponible في ال PS Plus، في ال Game Pass والله ما على بالي اذا كاين خاوتي. ديت عليه الاسطورة Dark Souls 3، ثاني jeu شباب بزاف خاوتي. العاب ال Souls، العاب ال Souls قوة دايره. نتفكر بلي jamais درت لكم فيديو على العاب ال Souls هنا في هذه القناه، لازم ندير لكم يا Dark Souls يا Demon's Souls يا Bloodborne. ديت عليه ايضا Shadow of War، هذايا نسخه ال Xbox 1 اللي ما فيهش ثاني notice، لكم كاين فيها وكاين ما فيهاش. هي généralement ثاني كي تجوا مع ميديا جات معاهم عفسه، تجي هذيك الورقة الصغيره. وديت عليه ثاني Diablo 3 خوتي. هاد اللعبة مازال ما جربتهاش، ما نكذبش عليكم، تبان شابه خوتي، تبان شابه على حسب الجاكيت تاعها، نعرفها Diablo. وديت عليه ايضا Quantum Break، هذا malgré عندي déjà خوتي، mais شنو اللي عندي هاوليك صرات له كيما Star Wars Battlefront، مريبل بزاف وما يمشيش. تسمى هذا Battlefront ما يمشوش خاوتي. Alors c'est pour ça وديت هذايا. عباكم من داك نشري على عباد ما نعرفهمش يطبعوا برك، يعطيك سيدي مريي ما يمشيش، ما عنده حتى مشكل كاع عادي. المهم ريكيبيريتو. وديت عليه ايضا هدايا Troll. Voilà على باليش اذا تعرفوها اللعبة هذه يا خوتي. هاي ليك هادو ما جماعة في 6 حسبهم لي 100,000 الواحد، يعني حب يقول بلي في 6 600,000، مليحة سومه شابه، وزيد كاع جدد كاع بايت ماشي مكسرين كدا. وعطى لي هدايا من عنده bonus vrai شباب خاوتي، Metroid تاع ال Wii، تاع Nintendo Wii، Metroid اسطورة خاوتي، Samus تعرفوها normalement، تعرفوها ال personnage هذه. شديد قصبه خاوتي بال notice تاعو، بارك الله فيه، يعني يعطيه الصحة. هادو ما مازال خاوتي ما تطلقوش، ها ما عندكم وين تهربوا. Bon هادو ما قلت لكم من عند Game Shop هاد الستة، وهذا الربعة من عند Space Game، وهادوك ثلاثة من عند الحانوت هذاك تاع سطوالي اللي رحنا عنده مقبل، اللي كنا عنده مقبل. زيد جماعة كاين هنايا واحد ثلاث سيديات قبل ما ننسى، Forza Horizon 5. Bon درت لكم فيديو عليه على بالي، mais شنو ما دخلته لكمش في الفيديو هذه تاع مشتريات، parce que هذا الفيديو تاع مشتريات شهر واش رانا خاوتي، واش من شهر في نوفمبر. الفيديو هذه تاع مشتريات شهر نوفمبر اللي راهم لاباس بهم يعني الحمد لله. ولكن خاوتي ديروا في بالكم بلي ما دخلت لكمش. هذوك الصناديق العشوائية اللي شريتهم في هذا الشهر ولا اللي لحقوني في هذا الشهر، parce que déjà شفتوهم خاوتي، تسمى كنعاود نجبدهم كدا ما درنا والو، شغل نعاود ندير لكم la même chose. Bon، Forza Horizon 5 هذا خلصته بالسومه خاوتي، لا 600,000، ما نكذبش عليكم، malgré كاين في ال Game Pass، mais ما يهمنيش parce que version physique و Game Pass PS Plus ما عندهم حتى علاقة خاوتي. Collection، انا collectionner سيديات، ما كوليكسيونيش في ال Game Pass جماعة الخير. لا لا لا، عندنا Forza Horizon 5 تانيك، وعندنا GTA هذا تانيك Trilogy The Definitive Edition اللي بلاتينيت له البارح خاوتي San Andreas. راني درت لكم story، باللي درت لكم story على البلاتين en live خاوتي، parce que تما كنبارطاجي بزاف، نبارطاجي محتوى يعني اللي ما نبارطاجيه في يوتيوب. سما كنت اذا ماكش مابوني في انستغرام، اذا حبيت دير دارها في انستغرام، واذا عجبك المحتوى تماك ما تنساش تخلي subscribe. هذا خلصتو بسومه شابه خاوتي. GTA Trilogy هذايا فيه 3 وال Vice City و San Andreas، يجوا شغل فيه 3 remaster. خلصتو sous blister 300,000 على واحد الحانوت جاي في الغواط، بعثه لي مع شركة التوصيل هذوك ويعطيه الصحه. ما كاشو parce que هو داخل ال Play خوتي او داخل ال PS 5. على كل حال ما شكيتش راح نبلاتيني Vice City وال trois parce que يشدو بزاف الوقت. San Andreas هذا يعني ضرب معاه واحد 20 jours ولا باش بلاتينيتو. OK، زيد جماعه، عندنا هنا واحد اللعبة تاع Wii U، Super Mario Bros U. هذه شريتها على واحد حبيبي parce que تاع ال Wii U نخدمهم خاوتي، اللي عنده هكذايا حب يبيعهم ولا يدرز ولا يتصل بيا. هاو اللي قلت لكم تاع ال Wii U ما يجوش معاهم notice خاوتي، يجوا معاهم هاد الورق هادوما شغل هذاك تاع important هكذا كيما اللي يجوا مع ال PS 4 و parce que généralement تجي هادي plus notice، mais شنو ال Wii U ما فيهمش notice. ال Wii U الحاجة المليحه فيهم خاوتي بلوراي ما يترياوش، تسمى هذه الحاجة اللي شجعتني باش نشريهم. Voilà، وعندنا هنا اخيرا خاوتي، غير كيما جاني واحد من المشتركين، هو بزناسي business هكا شوية في les jeux، برست له شوية سيديات تاع PSP، تاع PlayStation Portable، هذوك اللي حذفتهم من المجموعه، وهذوك تاع sport شوية دوابل. عطيت له نسيت شحال من سيدي، واقيلا واحد 10 تاع PSP هكذاك، وعطالي هذا Subnautica تاع PS 4. مش عارف est-ce que تعرفوها اللعبة هذه تاع شغل تاع les plongeurs تحت البحر وكذا، هاي ليك. وزاد لي سيدي تاع Xbox 1 Overpass sous blister، هاي لك شبيبة شي مفتوحة كاع sous blister. على بالكم بلي انا نموت على les jeux sous blister خوتي. وزاد لي هاد السيدي تاع PS 3 Soldier of Fortune. شنو حبه نقية بزاف خوتي، حبه نقية وزد فيها les notices وكذا انتيكو bien. تسمى voilà خوتي، الشهر هذايا لاباس به والله غير الحمد لله. تسمى كاين لحقوني بزاف العاب مع دوك الصناديق، تسمى انتيك كبرت ال collection تاعي ومازال نزيد نكبرها ان شاء الله. سمحوا لي جماعة الخير، الحمد لله. Déjà غير سيديات Xbox 1، على بالكم شحال دخلت من CD Xbox 1 هذا الشهر خاوتي؟ Bon، واحد، زوج، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 15، 15 CD Xbox 1 هذا الشهر خاوتي. Pas mal، ça va انتيك. ها لا لا، كنت قادر ندير لكم فيديو غير على هاد السيديات تاع ال Xbox 1. بالك هاد الايامات ان شاء الله ندير لكم فيديو على مجموعتي من الالعاب ال Xbox 1، parce que لحد الساعة راني لاحق 60 سيدي ومانيش بعيد بزاف على ال PS 4 اللي عندي فيها 100. قلت لكم باللي ندير لها remontada. Voilà جماعة الخير، انا وصلنا لنهاية الفيديو. واش حبيت نوصيكم، اذا عجبتكم هذه الفكرة تاع كي صورت في الحانوت وكذا وتحبوا نعاودوها في حانوت واحد اخر، تسمى ولا كل مرة نروح نشري كاش العاب كذا نصور لكم، من داك ما نكونش رافد كاميرا كيما من قبل ديت معايا تليفون، ما نكذبش عليكم خوتي، parce que الكاميرا فيها خدمة وتحب الضو، لازم لها هذاك ال micro externe، وانا عندي هذاك كرافات ما نقدرش نخرج به برا. تسمى درت التليفون، mais normalement qualité شابه parce que عندي iPhone. المهم اذا حبيتوا نزيد نكثر لكم les vidéos هكذا في الحوانت ولا برا قولوا لي في التعليقات. المهم جماعة الخير، نعاودوا نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنساوناش الدعم، like وال subscribe، وتهلاو في روحتكم. تشاو.